مساء النور، مساء الخير عليكم. شوفوا، اليوم راح نديروا فطيره تاع اللي كنا نديروهم في رمضان، الرمضانات اللي فاتوا. عندنا، شوفوا، عندنا كاس حليب دافي، كاس ماء دافي، عندي الخميره تاع الخبز مغرفه، وعند مغرفه تاع قهوة كبيرة شويه، مغرفه تاع السكر وفيها مغرفه تاع الزبده، وعندنا الملح ونتكلوا على ربي سبحانه. نحطوا le bol نتاعنا. بسم الله، توكلت عليك يا الله. نحطوا الكاس الحليب تاعنا. انت تحبي تنقصي les ingrédients نقصيهم، ماشي لازم ديري. voilà، نزيدو هاد الماء، voilà، نزيدو الخميره والسكر، نخلوها شوية. alors نحركوها شوية هكذا ونزيدو لها شوية تاع la farine، ماشي بزاف. بسم الله. انا هنا شوفوا عندي 500 grammes de farine، بصح مش مانيش عارفه لا نديرها كامل ولا. بسم الله. هكذا نديرو un levain خفيف، نحركوها مليح ونخلوها تخمر واحد 10 minutes ونعاودو نرجعو. نجوزو للمرحلة الثانية. عندنا شوية la levure، شي حاجة، عندنا blanc d'œuf، تقدري ما ديريهش، ومغرفه تاع الخل، ماشي حاجة. toujours انا ندير الخل في les pâtes هادوما. دوكا نجوزو la farine تاعنا، نحركو شوية، نبداو نديرو الفارينه. بسم الله، نتكلوا على ربي سبحانه. نزيدو هذاك ال morceau تاع الزبدة. بسم الله. شوفوا déjà خمرت في يدي. نحطوها ترتاح ونجوزو للمرحلة الثالثة. بسم الله. الخميره تاعنا، la pâte تاعنا هاي ليك هاي خمرت. نرشو شوية فرينه، نحطو la pâte تاعنا. بسم الله. نقسموها en deux، نص نديرو الفراش ونص نديرو الغطا كما يقولوا. بسم الله. تنساوش la farine parce que راهي رطبه بزاف. voilà، دوكا وجدت. شوفوا، انا عندي la sauce tomate هذه واجدة هاي ليك، وعندي في الدجاج هذاك اللي طيبتوني فتتو كامل، وعندي هنا شوية fromage blanc، شوية انتي فرامجي حبيتي ديريهم. دوكا انا نجيب la pâte نتاعي نوجد الطاجين. بسم الله. voilà، نبداو دوك ب la sauce tomate. بسم الله. Voilà هكذا، parce que ماشي بيتزا، دوك نعمرها بالفرامج ونزيدو لها داك الدجاج اللي درناه. بسم الله. نزيدو شوية fromage râpé، هذا فريكو انا نخدم بزاف به، وانتي ديري واش تقدري، bien sûr تقدري ما ديريش، بصح كي ديري خير تجي حاجة واحدة اخرى. كيما هاد الجناب كامل عمريهم بال fromage. Alors دوكا نرفدو هذيك، بسم الله، نفضيها bien sûr من la farine. ديريها من بعد تسقميها، même تجي رقيقه ما تخافيهاش. Voilà. Alors شوفوا انا هنايا راني ندير شغل des bretelles باش نفرق بيناتهم باش ندير الشباح. Voilà حكمت une pâte، كنت على بالي نصور وانا مانيش نصور. Voilà voilà هاي ليك شغل. Voilà والله ما عرفتش كيفاش نجيبها لكم، une bandelette ولا une bretelle ولا. شوفوا انا دهنتها بولاد الدجاج، درت ولاد الدجاج، درت حبه ولاد الدجاج complet و un jaune d'œuf parce que ال plat تاعي كبير، وزدت درت لها الخل وحركتها كامل. ومن بعد هذوك les bandelettes اللي شبحت بيهم، هادوك هما اللي درت فوقهم fromage blanc، قطعته à peu près هكذاك شباح، منها بنا منها شباح. هاكي تعرفي ولادنا هذا واش يحبوا ياكلوا. Voilà نكملها كامل ونرجع لكم. شوفي انا كملناها، هاي ليك. دوك نديرها في ال four. ال four déjà شعلته صافي واحد 20 minutes. انا نشوف نعسها، ما نقولكش 20 minutes و 12 minutes، نخاف كل وحده وال four تاعها. انا كي نصيب الجناب طابو نشعلها من الفوق. شكرا. Voilà هاي وجدت الفطيره تاعنا، شوفوا كيفاش السمك تاعها، نوريكم. شوفي tellement رطبه. شوفي دوك نقطعها قدامكم، شوفي دوك نقطعها قدامكم. شبحتها بقى لي شافها ما شبحت به. Voilà راني قسمتها، هاي ليك كيفاش عامله. شوفي هنايا قعدت نسناها حتى تبرد باش نوريكم برك الداخل كيفاش عامله. Voilà هاي ليك. Voilà هذا واش كنت حابة، parce que بصحتكم بصحتنا والشهيه طيبة. تلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. شكرا.